السلام عليكم البنات، السلام عليكم متتبعينا. مرحبا بكم على قناة شمس الضحى مود الخاصة بالأكسسوارات والحلي النسائية. نتمنى من الناس اللي عاد التحقوا بالقناة يضغطوا على زر الاشتراك ويفعلوا الجرس باش يتوصلوا بكاع الجديد ديالنا. خصصنا الحلقة ديال اليوم الموديلات ديال الساعات المتوفرة في المتجر ديالنا. غادي نقدموا واحد جوج ديال المجموعات. المجموعة الأولى عبارة على الساعة العادية، والمجموعة الثانية عبارة على الساعة الممتازة. نبداو بالمجموعة الأولى. هاد المجموعة الثمن ديالها هو 100 درهم. اول موديلات ديال كالفين كلين، هذا كارتي فيه الارجونتي والدوغي. متوفر كذلك في ان اوتر كولور في الارجونتي. ان اوتر موديل دو كالفين كلين، الطابلو ديالها سامبل. مازالين مع كالفين كلين مع دوطخ موديل. هذه كيجي الدور ديالها شويه كبير والسمطه ديالها رقيقه. هاد الموديلات كتحتاج يعني استعمال يومي. هذا كارتي فيه البرونز والارجونتي. نمشيو للتيسو. هذا الموديل فيه دو طابلو، الطابلو ديال الموري الصغير والطابلو ديال الموري ديال المكانه، ارجونتي وبرونز. وريها لكم كيفاش كتجي. ان اوتر موديل ديال تيسو حتى هو لو ميم، غير ان اوتر كولور. هذا ارجونتي ودوري. هذا الموديل ديال بربري، لو طابلو ديالو نوار. نمشيو لهذا الموديل ديال ميكايل كورس، هي كامله دوري ميم لو طابلو ديالها. انا كنحاول نوريكم كل ساعه بوحديتها، نوريكم السمطه ديالها. مازالين مع دوطخ موديل ديال كالفين كلين. هذه كيف ما كتشوفوا فهي كارتيي فيها البرونز والارجونتي، الدور ديالها كبير بارابور للسمطه ديالها. ملي كيجيو زوينين في اليد، كيجيو رائعين. ها هي في الدوغي. هما غادي نوريهم لكم بجوج. هذه ديال رولكس، فيها كيف ما كتشوفوا مع جناب الشهر. هاد الساعات كاملين كيتنقصوا كيتزادوا.
هاد لو موديل ديال غوتشي فيه لي بايت في الجناب، فيها البرونز و لارجونتي. هذا ان اوتر موديل ديال تيسو، فيه الحجيرات. ان اوتر موديل ديال سيكا ارجونتي، لو طابلو ديالو حتى هو بلون ولكن غادي لارجونتي. فيها ان اوتر كولور، هذه كارتي فيها البرون دوري بلوتو ارجونتي، والطابلو ديالها دوري. على حسب لي زاكسيسوار اللي كنكونوا لابسين، يعني حتى الساعه كتمشي مع اللون ديال لي زاكسيسوار. هذه كارتي دوري كامله، الموريات ديالها زرق. هذا ان اوتر موديل ديال رولكس، ان اوتر موديل ديال سيكا. هذا تقريبا بحال لو كنت وريتكم في الاول، غير السمطه ديالو اللي مختلفه. مازالين مع السيكا، هذه برونز كامله، السمطه ديالها حتى هي مختلفه، طابلو ديالها نوار. هادو عاوتاني ان اوتر موديل، هادي برونز و ارجونتي، طابلو ديالها فيه لي دو كولور، الابيض و الاورانج. هنا نوريها لكم كيفاش كتجي في اليد. هذه برونز كامله والطابلو ديالها متموج في البيض، كاين فيهم بزاف ديال لي كولور، دوري ارجونتي، لو طابلو نوار اي بلون. ها هي ارجونتي كامله، كذلك لو طابلو نوار اي بلون. هذه فيها الصفر والبيض، لو طابلو بلون نقولو روج ولا اورانج بلوتو. هذه فيها الموف والبيض وكامله ارجونتي. كيف ما كتشوفوا هذا الموديل متوفرين فيه الالوان بزاف. انا غادي نوريهم لكم كاملين نذكركم بهم.
trop pratique. ندوزو للساعات مالين الحسارة، تم متوفرين في عدة ألوان. بداو باللون الأول اللون الأسود والطابلو ديالو أسود. كاينه هادي حتى هي كحله مي لو كونتور ديال الطابلو اون برونز. هاد الساعات ديال دانييل الثمن ديالهم 99 درهم. متوفره كذلك في الدوغي avec le tableau noir et avec le tableau blanc. في l'argenté كذلك. كاين حتى في البرونز الدور ديالها الصغير والدور ديالها الكبير. بالنسبه للناس اللي بغاو ياخذوهم كوم ساعه كوبل، فالبنت كتاخذ الدور الصغير والولد كياخذ الدور الكبير. كالفين كلين متوفره كذلك في الحصيره، ما هي فيها هنا الطابلو ديالها فيها الموري، الطابلو ديال الموري الصغير والطابلو ديال الموري الكبير. هادو الثمن ديالهم زايد شويه، كيديروا 130 درهم. حتى هي فيها عده الوان دوغي ارجونتي نوار avec le tableau noir avec le tableau blanc et bronze. نوريكم الموديل اللي انا لابسه في يدي باش تشوفوها كيفاش كتجي. بالنسبه للناس اللي عاد التحقوا بنا، ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب بالصفحه، والاهم انكم تفعلوا الجرس باش توصلوا بكاع الجديد ديالنا. ندوزو للمجموعه الثانيه وهي عباره على الساعه الممتازه. هاد المجموعه كتميز انها بلو بريون، يعني ما كتحتاج انها للحياه اليوميه. بالنسبه اذا كنا في شي مناسبه ولا كانت عندنا شي حضره. لو بروميير موديل ارجونتي، هانتوما تشوفوا تا السداده ديالها كيفاش دايره. هاد المجموعه الثانيه زيد شويه في الكاليتي المجموعه الاولانيه. دوزو ان اوتر موديل ديال سيكا، كما كتشوفوا فيه البايت في الجناب، متوفره كذلك في الدوغي. هاد الموديل فيه البرونز ودوغي. نمشيو لهاد الموديل ديال فيرزاتشي، فيه الدوغي والارجونتي. كما كتلاحظوا حتى الطابلو ديالهم كيكون شويه ناصع. هاد الموديل ديال سوافيرسكي، الحجارات اللي في الجناب كيتحركوا.
هاد الساعات يجيو مهمين الا كانت عندنا شي مناسبة، متوفرة كذلك في البرونز. وكاينة اون كارتيي، اون دوري ارجونتي، نمشيو ان اوتر موديل ديال كالفين كلين، السمطة ديالها مختلفة. متوفرة كذلك في الارجونتي. هانتوما تشوفوها كيفاش كتجي. ان اوتر موديل ديال كوتشي، الطابلو ديالو فيه بحال لي باييت، كاينه اون دوري وكاينه في ان اوتر كولور. كاين الكارتي ديالها. كيف ما لاحظتوا هاد المجموعه كتميز بلا بريونس ديالها بزاف. هذا ان اوتر موديل ديال ديور، السمطه ديالها حتى هي مختلفه. ارماني. هذا ان موديل ديال كوتشي فيه الحجرات من الزناب، فيه الدوغي والارجونتي. نمشيو لهاد الموديل ديال شانيل، لو طابلو ديالو بلو كامل دوغي، متوفر في ان اوتر كولور avec le tableau en blanc. كنذكر الثمن ديال هاد المجموعه كيدير 180 درهم. هذا موديل ديال توم اند فيري، هاد الموديل ديال فيرساتشي بحال داك اللي وريتكم في الاول، غير هادي دوغي كامل ماشي كارتيي. الساعات ديال الحصيره شكل جديد مع كالفين كلين. هادو السمطه ديالهم تخيفين بارابور المجموعه الاولانيه. الثمن ديالهم هو 170، متوفرين اون دوغي avec le tableau بيض وكحل، و en bronze avec le tableau بيض.
نتمنى نكون عطيتكم واحد الفكرة على الساعات. نتمنى تخليو لي الآراء ديالكم والتعليقات ديالكم في لي كومونتير.